سلسلة بلاك ميرور عمالة تحلو وتحلو، خصوصا لو انت من المشاهدين اللي بيستمتع بالمسلسلات والأفلام اللي بتتحدى الأفكار اللي عنده وتخليه فعلا يعيد النظر فيها. أفكار زي الحب والخوف والقدر. المرة دي فيلم باندرسناتش بيناقش فكرة القدر، هل الإنسان حر في اختياراته ولا هو بس بيتهيأله؟ في باندرسناتش الاختيارات بتاعة المتفرج بتأثر في اختيارات البطل. الفكرة دي ممكن ما تكونش جديدة بالنسبة للناس اللي بيحبوا يلعبوا فيديو جيمز ألعاب إلكترونية، لكن جديدة جدا بالنسبة للمسلسلات والأفلام. هنا نتفليكس بتضرب عصفورين بحجر، من ناحية هي بتقدم تقنية جديدة بتخليها تتميز عن المنافسين بتوعها، وفي نفس الوقت بتضيق على محاولات القرصنة أو مشاركة الفيلم بشكل غير مشروع، لأن عشان تستمتع بالفيلم زي ما المصممين بتوع عملوه لازم تكون متوصل بنتفليكس. الحبكة بتتطور وبتتغير زي ما قلت بناء على اختيارات المتفرجين. للي ما شافوش الفيلم ده معناه ان الفيلم الحبكة بتاعته بتبقى ماشية عادي جدا زي اي فيلم تاني، وفجأة البطل بيبقى قدامه اختيار، زي مثلا يسمع الأغنية دي ولا يسمع الأغنية دي، يروح يقابل الدكتورة النفسية بتاعته ولا يروح يكلم زميله من الشغل. وإحنا كمتفرجين اللي بنختار البطل ستيفن باتلر هو يعمل إيه. الحبكة بتلمح إن الإنسان مش حر في قراراته، في حد تاني بيأثر عليه، مثلا كيان فوق الطبيعي هو اللي بيلهمه بيجبره أو بيوسوسله، والإنسان ما بيبقاش قدامه غير إنه يخضع للقرارات دي. مع الوقت البطل بيبتدي يدرك إن في حد بيتحكم في قراراته ويبتدي يقاومنا، وده بيخلينا نعيد تحليل الفكرة كلها. هل هو من الأول كان عنده قدرة على المقاومة بس كان ببساطة بيستسلم، ولا دي حاجة استثنائية جدا وهو فعلا ما يقدرش يقاوم؟ بنلاحظ كمان إن الاختيارات المتاحة محدودة، ده طبعا ليه سبب عملي إن نتفليكس ما تقدرش تنتج عمل فني بعدد لا نهائي من الاختيارات، ده هيبقى صعب التنفيذ. لكن كمان بيلمح إن اختياراتنا في الحياة محدودة، وده يخلينا نفكر هل إحنا بنختار فعلا ولا بس عندنا وهم الاختيار. طبعا إنتاج فيلم بنهايات متعددة شيء صعب، وعشان كده في سلسلة من الاختيارات أو عدة سلاسل بتنتهي بالمتفرج لمشهد أقرب بمشاهد الجيم أوفر في الألعاب، وساعتها المتفرج بيضطر إن هو يرجع عدة مشاهد ويختار اختيار مختلف عشان يشوف نهاية مختلفة. الموضوع ده كان هيبقى محبط وعبثي جدا لولا إن صناع الفيلم قدروا بذكاء شديد يوجدوا له مبرر في سياق الحبكة. أولا ستيفن عنده قدرة إنه يشوف إيه اللي بيحصل في الأزمنة الموازية في سلسلة من الفلاش باكس. الأزمنة الموازية دي اللي هي الاختيارات أو سلسلة الاختيارات اللي الواحد بياخدها كمتفرج وبتنتهي بديد اند اللي هي المشهد بتاع جيم اوفر. وتبرير الحبكة لكده إنه هو بياخد أدوية بشكل منتظم وإنه بيعاني من مرض عقلي، وعشان كده بقت عنده القدرة دي زي زميله في الشغل كولين ريتمان. ثانيا ستيفن بيشتغل بصفته مبرمج للألعاب، بالتحديد لعبة باندرسناتش. صناع الفيلم بيكسروا الحاجز الرابع بإدراك بعض الشخصيات إن هم في لعبة زي كولين مثلا، وزي ما بيحصل في الألعاب لما البطل بيموت بنخسر خيط الأحداث، لازم البطل يعيد نفس المستوى بس المرة دي يختار اختيارات مختلفة عشان نقدر نشوف نهاية اللعبة أو في الحالة دي نهاية الفيلم. مع ذلك نهايات الفيلم دايما محبطة لأن مفهومش ولا نهاية سعيدة. ستيفن دايما بيخسر حاجة، إما يخسر حياته أو حياة والده أو اللعبة اللي بيشتغل عليها. لكن لو فكرنا في الموضوع هنلاقيه مش محبط قوي للدرجة دي، لأن الفيلم بيلمح في السياق السابق إن اللعبة ما انتهتش، الفيلم ما خلص، مشاركتنا إحنا هي اللي انتهت. وده بيبان في بعض النهايات اللي لو استنيت عليها شوية بعد كريدت هتبتدي تظهر مشاهد جديدة باختيارات جديدة، وكأن العالم ده بيمشي في دواير بتتقاطع ساعات مع بعض وبتفضل دايما موجودة. الفيلم أكتر من ممتاز، يستحق في رأيي 9/10، مش بس عشان بيقدم تقنية جديدة لكن كمان عشان مش بيعتمد عليها. صناع الفيلم بيختاروا حبكة مناسبة جدا لاستعراض التقنية دي. لو عندك اشتراك نتفليكس أشجعك ان انت تروح تتفرج عليه وتستمتع بالتجربة دي. لو ما عندكش للأسف الفيلم هيفقد كتير من بريقه وكتير من معناه لو حاولت تشوفه بشكل تاني. لو شفتم الفيلم أحب أعرف رأيكم فيه، ولو ما شفتهوش أحب أعرف رأيكم في فكرته. هل الإنسان فعلا حر
ولا بيتهيأله إنه هو حر؟ مستنية أعرف رأيكم في الكومنتس. يومكم سعيد.